معانا نسرين. صباح النور يا نسرين. صباح الخير. شنو احوالك يا نسرين؟ الحمد لله. شنو احوال الدنيا في الساحل يا نسرين؟ الحمد لله. انت منين بالضبط لله؟ قلعة صغيرة. ما القلعة الصغيرة؟ ترى تصب ولا كيفاش؟ احكي لي شوي. لا مش تصب. يا باهي، الطقس مرتاح والطقس مزيان وانت apparemment في عطلة. ايه. يا باهي، مرحبا بك يا نسرين. donc اليوم dédicace لشكون لله؟ اليوم dédicace مدام انيسة استاذتي. استاذتك؟ باش تقيمها تخلط عليها حتى في العطلة تفيق فيها. بمناسبة ال devoir والنوتات ولا بمناسبة شنو؟ لا لا كيكا يعني حبيت نعمل dédicace تكريما تستحق الخير نتاع الدنيا الكل، مادامي واحدة من المربيات الفاضلة، ربي يفضلها ان شاء الله وربي يوفقها هي وكل الاطار التربوي اللي يسمعوا فينا اليوم الصباح. donc dédicace منك انت يا نسرين، يقولوا لي ماكش وحدك. اي معايا صاحبتي. مع ال classe الكل يعدي الا صاحبتك وين؟ راقده. باهي، شنو باش تقول بالضبط لاستاذتك؟ نحب نقولها عايشة عندها. بارك الله فيك. عايشك. عايشك. ربي يفضلك. وميرسي على 20 في ال devoir. اي وقيله خليتها تفسكي. باهي، قول لي شنو هي كلمة السر لله؟ كتكوت. كتكوت حتى في توزر. اطلبوا لي مدام انيسة اللي هي استاذه الانجليزية. يلا احلام. اي مداموزيل انيسة ومداموزيل وجدين باش يعطيو ال dédicace لمدام انيسة اللي هي استاذ anglais. نسرين. أيوة. مداموزيل نسرين ومداموزيل وجدين باش يقدموا dédicace spéciale مدام انيسة اللي هي استاذ l'anglais، قراو عندها عامين، قراب برشا لبعضهم في الطبيعة، ما تحبش تحب عليها كل شيء. طبيعة مدام انيسة تحفونه حنينه، تنصح كانهم امهم الثانية. لباسه ما تظهرش، قالت لك استاذه تظهر كانها تلميذه. شنو الطبيعة اللي ما تحبهاش انيسة في نسرين اللي هي مشوشة برشا، وتحب تقولها ميرسي خاطر عاونتني وميرسي خاطر وقفت معايا في وقت الشدة. باهي، يقولوا لي ما تحصلناش على مدام انيسة، يسوني وما تهزش التليفون، peut-être على خاطر عطله يا نسرين، بالكش صبحت راقده شوية اليوم. اي نستناوها في ال récré زعما. باهي، على كل لا احنا الغنية حضرناها والغنية موجودة وباش نسمعوها، باش يسمعوا معنا المستمعين. سلمنا برشا على استاذتك، بعد شوية باش تلقى الغنية موجودة على ال page officielle على الفيسبوك موزاييك اف ام. ركز معايا يا نسرين واسمع الغنية اللي حضرناها لك. يلا. dédicace اليوم ليك انتي يا احلى مدام، منا نسرين ووجدان غنايا احلى كلام، هدية لأستاذتنا انيسة على كنوز فام، فيها كلام محبة منا وفيها احلى سلام، راي قرتنا من عامين تحفونا والقلب حنين، أحسن أستاذة أنيسة معاها متفاهمين، هي أمنا وأستاذتنا نحبوها الاثنين. ديما تعاوننا محلاها راهي عز الناس، لباسة تظهر كاينها تلميذة في ال classe، تحبنا ديما عقلين وما تحبش التشويش، تحبني محبة خاصة مادام وما تعاقبنيش، راي قرتنا من عامين تحفونا والقلب حنين، أحسن أستاذة أنيسة معاها متفاهمين، هي أمنا وأستاذتنا نحبوها الاثنين. الواي نتاعكم ناقصها شوية شيح والزعتر يا نسرين. نعم. يا لالا، عجبتك الغنايه؟ عجبتني. ربي يفضل لك. قداش تجيب في ال devoir بهذه؟ الاخر. 20. ان شاء الله ربي يدوم هالعلاقة الطيبة هذه ما بين التلميذ والاستاذ، وربي يفضلها الاستاذة الفاضلة انيسة، سلمنا عليها برشا مدام انيسة.